الاهلي ياخذ بطوله من الوداد المغربي بعد حصوله على بطوله افريقيا من قلب ملعب محمد الخامس، ويبدا الاهلي في البحث عن الثانيه عشر لملاحقه ريال مدريد كاكثر الانديه حصولا على البطولات. فحط اللايك الجميل بتاعك وسام كده وتشترك في القناه وترجع لي تاني عشان اقول لك هو ليه الاهلي كان لازم ياخد البطوله دي من الوداد. شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر، شيل شيل البطولة، شيل البطولة، شيل الذهب، شيل. الاهلي بعد حصوله على لقب ابطال افريقيا للمره 11 في تاريخه فبيوصل رقم 25 على مستوى العالم كاكثر الانديه حصولا على الالقاب، وبيقرب من ريال مدريد صاحب ال 29 لقب. غير لسه كمان الاهلي فاضل له 3 بطولات لسه هيلعبهم، فهتلاقي الاهلي فاضل له السوبر الافريقي وفاضل له كاس العالم للانديه وفاضل له تكمله الدوري المصري. اما بالنسبه للاهلي كان لازم يكسب البطوله علشان يثبت ان البطوله اللي خدها الوداد السنه اللي فاتت خدها بسبب اللعب من تحت الترابيزه، وان الاهلي كان ممكن ياخد البطوله لو بس ان الماتش كانت لعب في ارض محايده. اللي ما يعرفش القصه اللي حصلت السنه اللي فاتت عشان بس الوداد ياخد البطوله، قصه وما فيها ان السنه اللي فاتت النهائي كان بيتلعب من ماتش واحد من غير عوده، وان المفروض الماتش يتلعب في ارض محايده، وكانت ساعتها السنغال مقدمه على استضافه نهائي البطوله هي والمغرب ساعتها كانت مقدمه على امل ان الرجاء المغربي هيقدر ان هو يكسب الاهلي ويكسب وفاق سطيف الجزائري ويروح يقابل الوداد المغربي في النهائي، وساعتها الماتش يتلعب في المغرب. ولكن ساعتها الاهلي قدر ان هو يكسب الرجاء هنا في مصر وقدر يتعادل معاه في المغرب ويتاهل لنصف النهائي علشان يلاعب وفاق سطيف الجزائري. ولحد اللحظه اللي انا بكلمك فيها دي دلوقتي كان لسه الاتحاد الافريقي ما حددش الملعب اللي هيستضيف نهائي البطوله. ولما تيجي تبص على الفرق اللي موجوده في نصف النهائي هتلاقي ان الوداد هيواجه بيترو اتلتيكو الانجولي والاهلي كان هيواجه وفاق سطيف الجزائري، وساعتها الوداد قدر ان هو يكسب في ماتش الذهاب امام بيترو اتلتيكو الانجولي بنتيجه 3-1 وبيضمن خطوه للنهائي. وزي ما قلنا ان السنغال والمغرب كانوا مقدمين على استضافه النهائي البطوله، فيبدا ساعتها اللعب من تحت الترابيزه وتبدا السنغال انها تسحب ملف التقديم لاستضافه النهائي، فيتبقى لك المغرب. واعلن ساعتها الاتحاد الافريقي استضافه المغرب لنهائي البطوله. وفي ماتش النهائي قدر ساعتها الوداد ان هو يستغل عامل الارض والجمهور في صالحه وقدر ان هو يفوز بالبطوله الثالثه في تاريخه. وبعد الكارثه اللي حصلت في النهائي البطوله بتاعت 2022 راح الاتحاد الافريقي راح مغير نهائي البطوله وخلاه ماتش ذهاب وماتش عوده. فسبحان الله الاهلي والوداد يتقابلوا تاني في نهائي البطوله، وقدر الاهلي ان هو يكسب هنا في مصر بنتيجه 2-1 وقدر يتعادل هناك في نفس الملعب اللي خسر فيه بطوله السنه اللي فاتت 1-1 ويفوز الاهلي ببطوله ال11 في تاريخه علشان يثبت للجميع ان هو الاقوى والافضل في افريقيا. فهتلاقي في ظل البدايه السيئه للاهلي في البطوله وقله فرصه في الصعود من دور المجموعات فاطهر الطاهر يضيع ضربه جزاء ويرجع تاني الامل للنادي الاهلي. الاهلي ما يرفضش الهديه ويفوز على القطن الكاميروني ويفوز على الهلال السوداني علشان يتاهل تاني المجموعه. غير كمان الخساره من سان داونز اللي فوقت اللعيبه، بدل ما يكون الجيل اللي خسر من سان داونز مرتين 5 لا يبقى الجيل اللي فاز ببطوله افريقيا 3 مرات. وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد، وقول لي ايه رايك في الحلقه. سلام.